السالفه. شوفي، هسه انا دكتور ريان، انا شاب، هسه من اغلط او افشر او اسوي، تجيني انت واحده من الناس تقولي: ريان، والله انت مو هيك، والله صح؟ مهم. صح لو لا؟ اي صح. اخلاقنا سابقتنا، بس اليوم انا اللي يؤسفني او اللي يحزنني او الهاي، شوفي، احنا اليوم قاعدين، اهالينا الحمد لله والشكر موجودين، خواتنا، خواننا، ابائنا، امهاتنا، احنا من عوائل راقيه، تمام؟ دبسزية طايحين الحظ، يعوفون الهدايا كلها يدزون الخرطوم. سبحان الله، كل من يتكلم عن ما ينقصه. تحب الخراطيم من دون الهدايا، 100 هدية عفتهن كلهن ودزيت الخرطوم ودزيت الإذانات. ليش؟ لأن تحبهن، لأن ذني شغلتك. تعاي بنت الطرقة، تعاي تعاي، ترانيم الفرح، ترانيم القنادر، تعالي تعال، خلي اسلق ابوك. تعالي، الظاهر ما تعرفين ليش اندقيتي. ترانيم، خلي اعطيك المقسوم، ها، وراها تندفنين ب100 نعال. قاعد تسمعيني نادين؟ قاعد اسمعك. استغفر الله، يختارون هشام وانت تبرقصين عارات. اولا يا هشام، يا هشام، انا ما اعرف الاخبار عندكم شنو، كل شيء ما اعرف. ها، لا، هشام ابن عمي بن خال هشام ما اعرفه. اذا هشام قوادك فروح لهشام، انت دق ولا علي. بنت النعال، بنت الطرقه، بنت القندره، بنت الكلب، اعرفك، تعرفين، اعرف هشام، اعرفه. بنت النعال، انت شو لك علاقه بيا؟